عدنا، عامل ايه؟ تمام الحمد ربنا لله. هيجي لنا ياخد بكسو بكسي، هاخد من واحده لواحده على طول، مش هم اسامي، مش عايزين اسامي، عايزين حركه نفسها. يلا وبس اهو، اطلع بقى، اطلع اطلع. ها اطلع على طول، عادي ما تقفش، اوعى تقف، اوعى تقف. ايوه يا ابني، ايوه يا ابني، لا بكسي هناك يابا وانت راجع. يعني واحده وبكسي وارجع بكسي على البتاع. يلا اهو اهو اهو، روح اطلع ما تقفش، اوعى الارض. بس طبعا ايه